بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد في سلسلة لا كرياسيون دو جو اون جافا، وراح نوصلنا لحد هنايا. اليوم ان شاء الله بالاضافة لهاد لي تخوا زينمي هادو غنكريو ان انمي كيتبع لو جوور ديالنا. لاحظتو دابا لي زينمي يا اما كيمشيو اوريزونطالمون، يا اما كيمشيو فيرتيكالمون، يا اما كيمشيو دياغونالمون. دابا غنكريو ان انمي كيتبع لو جوور ديالو، غتكون السرعة ديالو بطيئة ولكن كيتبع لو جوور ديالو، كيتبع الحركة ديال لو جوور. اذا ها هما لي كلاس ديالي، فغنجي نكريي اون نوفيل كلاس جافا كلاس ونسميه انمي انتيليجون. ça alors هنا extends enemy هو ان enemy alt entrée ajouter constructeur. الفرق الوحيد هنا ان هاد الانمي هذا خصو يكون مرتبط بلو جوور، فغنزيد ليه هنا في الكونستركتور ديالو جوور. فغنجي هنا نكري ان اوبجي جوور نسميه جي، نجي بابا هنايا وندير جوور جي وندخل نينيسياليزي في الكونستركتور. فندير 10.j est égal à j. علاش حتاجينا نربطوه بلو جوور؟ لان هاد لينمي غيبقى تابع لو جوور، فخصني ديما اكسي لي كوردوني ديال لو جوور ديالي. معناها حتاجينا نكريو ان لوبجي جوور فهاد لينمي هذا. مزيان، اذا الكونستركتور غنكري دابا لا ميثود ابديت ورندر. فغندير الت اونطري نقلب على ابديت، ها هي، ونقلب على رندر، ها هي. لا ريديفينيسيون ديال لي دو ميثود. الوغ هاد لينمي نرسمو اول حاجه غنديرو كحل هاد المره مثلا، فغندير جي بوان فيل ريكتانغل. نجي نكوبي باش كنلقى هادشي، غنجي نحل انمي مثلا، نجي لا ميثود رندر هاد لي دو لين، كونترول سي، نجي هنا كونترول في، اوكي. غير هنا ما يكونش جرين، غيكون بلاك. هاي دابا كيفاش لينمي غيتبع لو جوور ديالي. عاود نخدم البروغرام. الا لو جوور مثلا هنايا ولينمي فين كاين الكورسور ديالي دابا هنايا، فشنو خص يدير لينمي؟ خصو يتحرك عند لو جوور. اذا الاكس ديال لينمي هنايا واش كبر ولا صغر من الاكس ديال لو جوور؟ كبر، لان قلنا كلما تحركنا ادغوات كلما الاكس كيكبر. الاكس ديال لو جوور هنا راه صغر من الاكس ديال لينمي هنا. اذا اش خص يطرا؟ خص الاكس ديال لينمي يصغر باش يقرب من لو جوور. انا ولا كان هنايا دابا لينمي في هاد الجهه، فالاكس ديالو صغر من الاكس ديال لو جوور، فخص الاكس ديالو يكبر باش يقرب من لو جوور. ولا ميم شوز بالنسبه لايكغيك. الا كان لو جوور هنايا ولينمي هنايا فين كاين الكورسور ديالي، ف شوف باش ما يقيسونيش، ف الايكغيك ديال الانمي اش خص يطرا ليه؟ خصو ينقص، لان كل ما طلعت الفوق كل ما الايكغيك كينقص. ولا كان لو جوور هنايا لتحت مثلا والانمي الفوق، فخص ايكغيك ديالو يتزاد. اذا كاينين 4 كونديسيون على حساب البوزيسيون ديال لينمي بارابور للجوور. دونك غنجي نديرها اف اكس اللي هو البوزيسيون ديال لينمي دابا الا كان صغر من جي بوان جيت اكس. يعني الا كانت البوزيسيون اوريزونتال ديال لينمي صغر من البوزيسيون اوريزونتال ديال لو جوور، يعني لينمي راه à gauche ديال لو جوور، فين خص يتحرك لينمي à droite. غندير اكس بلس بلس، يعني كنزيد في لا بوزيسيون ديال لينمي ديالي. else ولا ندير غير if x supérieur à j point get x. اش خص يطرا البوزيسيون ديال لينمي خصها تنقص. وغنكوبي هاد لي دو لين هادو وغنبدل اكس بالايكغيك.
كونترول سي كونترول في، وهنا إيكغيك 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 إيكغيك. إذا إيكغيك صغر من الإيكغيك ديال لو جوور، يعني لينمي الفوق ولا لتحت، يعني لينمي فوق من لو جوور. اش خص يطرى الإيكغيك ديالو؟ خصو يتزاد، يعني لينمي خصو ينزل. إلا كان إيكغيك ديال لينمي كثر من الإيكغيك ديال لو جوور، يعني لينمي راه لتحت ولو جوور راه الفوق، فخص الإيكغيك ديال لينمي ينقص باش لينمي يطلع الفوق. نجي دابا لو جو نكري ان انمي من هاد النوع هذا، غنجي هنايا كونترول سي، نجي هنا لتحت كونترول في، ولكن هنا غنكري نيو انمي انتيليجون، وخصني نزيد ليه في الكونستركتور ديالو لو جوور، غنزيد هنا جوور. هاهي خدم بروغرام، ماشي ها هو زاد ليا ان انمي بحال لاحظتو، ها هو تابعني، ها هو تابعني. اللي غندير هنا باش نعطي شويه د لافونتاج لو جوور، انني غنقص في السرعه ديال هاد لينمي، مخصوش السرعه ديالو حتى هو تكون بحال السرعه ديال لو جوور، بحال هكا ما يخلينيش اللعب نبقى حاضي غير هو، فهمتوا؟ اذا ها هو غيقيسني انا غنموت وغيوقف هو، لان ما بقاش ان جوور باش يتبعو. مزيان، اش غنجي ندير هنايا؟ السرعه ديال لي زينمي فين هو انمي لا كلاس انمي، السرعه ديال لي زينمي واحد، شتا انا عندي ما نزيد نقص فيها. اش غندير؟ غنزيد في السرعه ديال لو جوور، الجوور والسرعه ديال لي جوور هي جوج، لاحظتوا هنا جوج، فهادوك انا غنرجعهم ثلاثه. لاحظوا دابا الديفيرونس الا خدمت لو جو، لو جوور هو كيزيد دابا، شتو السرعه ديالو، لي زينمي كاملين كيتحركوا بجوج، هو كيتحرك بثلاثه. هاك هيدا ليه او سرقت لي قصه. اذا نعاودو نراجعو واش درنا اليوم. هنا لا كلاس انمي انتيليجون، هاي دونك كرينا ان انمي سمينا ان انمي انتيليجون لان كيتبع لو جوور ديالي، ماشي مكلق بحال الاخرين راه كيتحركوا في لا ميم تراجيكتوار، و غيولات من انمي، لان كاع لي زينمي اللي غنبداو نكريهم غيولتو من انمي. وفي الكونستركتور ديالو زدنا ان بارامتر، لان هاد الانمي مرتبط بلو جوور، خصني ديما لي كوردوني ديال لو جوور باش هاد الانمي يتبع لو جوور ديالي، ماشي بحال لي زوطر انمي قلنا اي سون دي زينمي ستوبيد مكلخين ما مرتبطينش بلو جوور ديالي، كيتحركوا وصافي. زدنا ان بارامتر هنا وكرينا ان اوبجي من لا كلاس جوور هنا، وانيسياليزينا هاد لوبجي هذا بالبارامتر اللي غنعطيه هنايا. فلما جيت لا كلاس جو وعطيتو هنا جوور، فهاد لو جوور هذا ولا هنايا هنا، و درنا الاوفررايد لهاد لي دو ميثود، درنا لا ديفينيسيون لي دو ميثود ابديت و رندر باش نرسم لينمي ديالي، فاني رسمتو كحل، و ابديت باش نتحكم في الموفمون ديالو. فهنا اللوجيك فين كيجي؟ الا كان لينمي ادغوات ديال لو جوور، فراه الاكس ديال لينمي كبر من الاكس ديال لو جوور، فخصنا نقصو من الاكس ديالو، هي اللي دازت هنا الاكس ديال لينمي كبر من الاكس ديال لو جوور، فخصنا نقصو من الاكس، يعني خصنا نحركو لو جوور لينمي اغوش. الا كان لينمي اغوش ديال لو جوور، يعني راه الاكس ديال الانمي صغر من الاكس ديال لو جوور، فخصنا نزيدو في الاكس ديالو باش يتحرك ادغوات. الا كان الايكغيك ديال لينمي صغر من الايكغيك ديال لو جوور، فراه الانمي فوق من لو جوور، فخصني نزيد ليه في الايكغيك باش ينزل. واذا كان الايكغيك ديال الانمي كبر من الايكغيك ديال لو جوور، يعني الانمي راه لتحت والجوور راه الفوق، فخصني نقص من الايكغيك ديالو باش يطلع الفوق. غير هنا لاحظتوا انكريمونطيت ما استعملتش لا فيتاس. انا هنا كيبان لي الافضل انني ندير اكس بلس ايكالا دي اكس بلس نبدا، وهنا ندير ايكغيك موان ايكالا دي ايكغيك باش ما نبقاش نزيد غير واحد، نزيد السرعه على حسب. الا بغيت من بعد نزيد السرعه ديال لينمي
نقدر نزيدها مثلا ندير من بعد واحد الفتره ها هو غادي بشويه واحد طول بزاف يدورنا نقتلو تزاد السرعه ديالو باش يصعب عليا لوج ما بغيتيش تقتلني انا السرعه ديالي تزادت. لا ميم شوز هنايا بلوس ايكالا دي ايكغيك و دي اكس ديال لي زينمي و دي ايكغيك ديال لي زينمي راه فيهم واحد. دابا بحال سي لا ميم شوز ما بدلت حتى شي حاجه كنت كان انكريمونتي بواحد دابا وليت كان انكريمونتي بالدي اكس و دي ايكغيك و دي اكس و دي ايكغيك راه فيهم واحد. ما هنا لان انمي انتيليجون راه كتولد من انمي وكاع لي زينمي راه عندهم السرعه الافقيه ديالهم واحد والسرعه العموديه ديالهم واحد. اذا هنا الا زدت واحد هادي راه ايكيفالون لهادي هادي وهادي في هاد لوكا سي لا ميم شوز. الا جيت الانمي والسرعه ديالو رجعتها مثلا هنا جوج هنا غتولي حاجه اخرى. هادي راه كنزيد غير بواحد وهنا راه كنزيد بجوج. انا اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.